السلام عليكم حبايب القلب. اليوم الفيديو غريب غير كل الفيديوهات. يعني تعرفون انا من النوع اللي بحب اللهجه العراقيه واروح لها فدوه. فواحد من اصحابي صوته كثير حلو هيك، يعني ما بعرف، انا عجبني صوته، ما بعرف اذا راح يعجبكم صوته. فصورت هذا الفيديو عشان تعطوني رايكم عفوا بالصوت. خلينا نرحب بالاستاذ سليمان صاحب الحنجره الفضيه ولا الذهبيه؟ الذهبيه. تفضل عيني تفضل. ما شاء الله شوفوا وايد طويل. تفضل عيني. يا ويلي يا ويلي يا ويلي، وليش بكل فرح نلقى قطعنا السود ومن دهون الخلق بالمقبره معيدين. ويلي يا رب علينا الجنايا يا سبلاها وين نصير. يا رب يا رب يا رب يا الله، يا رب علينا الجناس بلا هوية نصير، وطحنا على الرصيف بدمنا غرقانين. تاجرنا بأرضنا وهذا كل صار، شعب بلا أرض ما ينجرف فلسين. اي عيني اريد موال عن الحب. هواي الحب اي شابوي، انا مالي مال الحب. هواي حزن، هواي حزن. حب ما حب، مشاعر احساس ماكو. وكافي تعبني السهر، اسهر واعيد لي مشاعر احساس ماكو. حبايب القلب، اتمنى عجبكم هذا الفيديو والسلام عليكم.